قد جاء الربيع محملا بالأمل، بزغت شمسنا بقوة، ما زلنا مفعمين بتلك الحيوية. سنمد الجسور باتجاه حلمنا، نرتدي ثياب الفرح. نعم، نحن قادرون على التحكم بأفكارنا، دوما سنوجهها نحو طريق الخير. لن نتخلى عن ما نحب، التعاون هو سر قوتنا. نداوي جراح بعضنا، نجبر خواطر من انهزم منا، نخفف الحمل عن من عانى. كذلك هو أسمى هدف للحياة التي نعيشها، أن نحب بعضنا، أن نتعاون فيما بيننا، أن نتشارك أفراحنا وأحزاننا. فللإنسانية طريق واحد، إن تكن إنسان، هو أن تعرف معنى الحياة جيداً.